المره اللي فاتت احنا اتكلمنا ايه ازاي اصدر برنامج السيت ده فاكره، وتعلمنا ازاي نعمل دي سيت ونصدره برنامج ايه السيت. في ملحوظه كمان عايزين نتكلم عليها، في ناس سالتني يا باشمهندس طيب المكان ده موجود بتاع الحمامات، مكان الحمامات عايزين نشوف ازاي نعمل على الاوتوكاد ونصدره برنامج من سيت، عايزين نعمل ازاي دي اكس اف في اماكن الحمامات موجوده فيه ونظبط برضه بدون اي ماشي. احنا فاكرين الناتج هنا الديفليكشن كان كام؟ 14. فاكرين 14 مللي، لما قارنا ما بين التصدير من التاب كان 14، من الكاد كان 14، فكان الحل ايه؟ ده او ده ايه؟ واحد مفيش اي مشكله. طيب عايزين نجرب برضه لما نحط تاثير الحمامات، هل هيبقى في تاثير قوي مهم او في الديفليكشن ده ولا لا؟ نجرب ماشي؟ ده ملف الاوتوكاد بتاعنا اللي احنا اشتغلنا عليه ده. ده اللي هو احنا كنا بنصدر منه صح؟ عملنا في الليرز بتاعتنا بتاع الاوبننج بتاع كل حاجه. عايزين نبدا اول حاجه نضيف اماكن الحمامات اللي هنا. اضيف اماكن الحمامات دي ازاي؟ قلت له يا باشمهندس هجيب مكانها، هجيب مكانها ازاي؟ راجل رايح على لوحه الاوتوكاد بتاعتي الطبيعيه اهو، احدد مكانها هو ده وده الحدود بتاعت الحمام اللي عندي اهو اهو اهو. طيب اقول له ايه؟ كنترول شيفت ايه؟ سي عشان انقلها منين؟ من بيز بوينت ثابته، وليكن البيز بوينت فين فين؟ الخطوه بتاعي تو اكسس دول. راجل رايح البرنامج هنا اقول له كنترول في انزلها لي عند نقطه مين؟ النقطه دي اللي هي كانت اسمها ايه؟ صفر و صفر و صفر. نزل لي مكانه ولا ما نزلش مكانه؟ اختار من هنا من اللير اللي كان اسمها يا جماعه؟ مش بنسيب اللير اسمها ايه؟ باص ايه؟ فلات. وراح جاي الامر اسمه ايه؟ عشان نرسم قول لي عشان ارسم اريا امر اسمه ايه؟ باوندري. عشان لو انا عندي حدود اخش جوه اعملها بولي لاين، او امر اسمه ايه؟ بولي لاين. لو انا همشي على حدود ايه؟ اريا. فانا بقول له ايه؟ بي ال ايه؟ انتر بولي لاين. امشي على الحدود بتاعتي. طبعا ده كتحليلي هيبدا منين؟ من هنا ولا من تحت؟ من تحت. ليه من تحت؟ شايل دي نقطه التحليل اللي هتشيل عليك. من هنا لحد هنا الحدود بقى بتاعتك لحد هنا لحد هنا لحد فين بقى؟ اقول لحد الاكس بقى. هنا لحد الاكس ريسبونس لحد مين؟ لحد الاكس ايه تحت هنا. وبعد كده هنا اقول له ايه؟ عشان اقفل الامر اسمه ايه؟ سي عشان اختار من ايه؟ كلوز. سي انتر اختار كلوز خلاص بدا يقفل لي الباوندري بتاعتي دي. حد عنده اي مشكله؟ اعمله الناحيه الثانيه انزلها الناحيه الثانيه ازاي؟ ام اي ميرور وراح جاي له ايه؟ شيفت وكليك يمين من بتوين تو ايه؟ فين التو بوينتس؟ اقول له النقطه دي والنقطه دي. واحط ايه؟ على اوف كي واقول له ايه؟ ادي بتوع حمام. ده وده ودي الناحيه الثانيه ازاي؟ ام اي ميرور اقول له ايه؟ من هنا شيفت مع كليك يمين من بتوين تو بوينتس ادي النقطه ادي الثانيه وادي راسي كده رسمت ايه؟ الحمامات. الاوبننج رسمناه ولا ما رسمناهوش؟ ادي الاوبننج رسمناه صح؟ فاضل عندي مين؟ البلاطه الكبيره قوي اللي هي الخارجيه اللي هي اللي بره دي. طبعا دي ما تنفعش ترسم على بعضها حتى واحده. ليه؟ لان في بلاطه مين؟ جوه. في بلاطه جوه. طب اعمل ايه يا باشمهندس احل المشكله دي ازاي؟ اقول لك يا باشمهندس ولا مشكله ولا حاجه. تعالى على اللير اللي اسمها مين؟ انا مسحت خلاص. تعالى على اللير اللي احنا سميناها ايه؟ اس كام؟ 22. ممكن تعمل لها رايت كليك وتسميها ايه؟ رينيم وتخليها اس كام؟ 25 عشان ما تنساش، واديها لون وليكن لون ثاني وليكن لون السيان ده مثلا عشان يبان، وهنديها لاين وين؟ تخانه عشان تبان برضه فين؟ في الشكل عندنا. اختار من اللي رسمها يا جماعه؟ اس 5 وكام؟ 20. الامر عشان ارسم الحدود بتاعتي امر اسمه ايه؟ بولي لاين. بي ال بولي لاين. امشي على الحدود بقى، ابدا واحده واحده بقى، وليكن ابدا من هنا. هنزل لحد فين يا جماعه؟ لحد القمر، القمر اللي شايل البلاطه، وهنا لحد فين؟ ممكن تمشي لحد بره مفيش مشكله، ولحد ايه؟ القمر مفيش اي مشاكل. وهنا؟ لحد هنا، خليك مع الجريدات بقى الاصفر اللي هو ايه؟ القمر. خليك مع الجريدات اللي عندك. انا اسف كنترول زد، امشي لحد فين؟ لحد هنا كده. عشان كده قلت لك اعمل كروس لاين كبير عشان ايه؟ يبان الانترسكشن بتاعي. وهنا؟ لحد هنا؟ لحد هنا لحد فين يا جماعه؟ انت بتحاول على قد ما تقدر تعمل ايه؟ يعني مثلا خليكم معايا من البدايه كده فكر مع بعض. انا دلوقتي عشان نرسم حدود زي ده لو مشيت من هنا من هنا من هنا هتقفل معايا فين؟ مشيت ومشيت ومشيت هاجي لان في الاخر وفي الاول وفي الاخر عمل عايز اعمل ايه؟ حدود حوالين ايه؟ حوالين ده الفراغ ده. ممكن اقسمه تقسيمه حلوه. ايه هي؟ اقسم الجنب ده على بعضه ايه؟ بلاطه لوحده صح؟ والجنب اللي فوق ده اعمله على بعضه كله ايه؟ بلاطه. والجنب اللي تحت ده اعمله ايه؟ بلاطه. يعني نجرب هنا افهم قصدي دلوقتي. اقول له بي ال بولي لاين. اقول له انا هاخد الجنب ده لوحده بلاطه. اقول له من هنا لحد فين؟ لحد التقاطع لحد هنا؟ لحد فين يا جماعه؟ لحد هنا؟ لحد هنا التقاطع بتاعنا اهو. اقف لحد ما الاقي التقاطع وصل. لحد هنا؟ لحد هنا؟ واطلع فوق لحد فين؟ لحد هنا واطلع فوق لحد فين يا جماعه؟
حاجات مع التطبيقات وحاجات اهو. بعد كده اقول له في اخر ايه؟ سي ام كده. انا قفلت اول ايه؟ اول جنب غلط. امسك اقول له ايه؟ ام اي ميرور فين المنتصف؟ اقول له شيفت مع كليك يمين ميد بتون ايه؟ تو بوينتس. اقول له من هنا لهنا وراسي كده خلاص نزلت ايه؟ الناحيه الثانيه. في مشكله؟ طيب الجنب اللي فوق ده برضه اعمله على بعضه ايه؟ غلطت حته على بعضها. اقول له امر اسمه ايه؟ بي ال بولي لاين. اقول لك نبدا من نقطه ايه زي دي مثلا. اقول له من هنا لهنا لحد فين؟ لحد هنا لحد هنا حد هنا حد هنا حد هنا انزل حد هنا هنا. طبعا انت بقى بدماغك انت اللي تبدا تقسم عدد البلاطات اللي انت عايز، بس ده على ما اعتقد اقل عدد ايه بلاطات تقدر تقسم. حد هنا حد هنا. شوف انا عمال امشي على فين؟ على حدود مين؟ الفراغات الموجوده عندي اهي يا جماعه. حد هنا حد هنا. قول وليكن لحد خط الايه؟ الاكس المنتصف مثلا. حد هنا حد هنا الناحيه دي كده كده كده. في الاخر اقول له ايه؟ سيال. يبقى انا عملت برضه ايه؟ جنب بلاطه على بعضها ايه؟ كلها فين؟ فوق الواحده. وبعد كده تحت ايه؟ هعمل ايه؟ خد بالك يعني لا مش ميرور، مش هينفع ميرور مش متماثله بالظبط، هرسمها انا برضه. بس خد بالك من حاجه مهمه. ايه يا جماعه؟ انا خدت الحدود اللي تنفع تمشي كلها مع بعضها ايه؟ بلاطه. بلاطه واحده، ما فيش فرح في النص هنا، ما فيش بلاطه هنا. يعني كان نفترض الحته دي كانت بلاطه حمام، كنت اعمل ايه؟ هرسم لحد بلاطه الحمام وتبقى دي باكيه يعني. والناحيه الثانيه تبقى ايه؟ وهكذا. واجي من فوق اجيبها من تحت لاخر حاجه اقول له ايه؟ بولي لاين. ابدا برضه من هنا من هنا لحد هنا لحد هنا لحد هنا لحد هنا شويتين لحد هنا حد هنا حد فين اسمي ده ايه؟ اقول له ايه؟ سي ادي دي كلها بقت على بعضها يا جماعه بلاطه، واللي فوق دي بقت ايه؟ بلاطه. والاوبننج كنت عاملهم قبل كده ولا مش عاملهم؟ كنت عامل اوبننج اريا قبل كده برضه. الاوبننج كل حاجه كنت عاملها ايه؟ زي بعضها. في مشكله عندكم؟ ارجع اقول له بقى ايه؟ فايل سيف اس واجي اروح فين؟ بس قبل ما اعمل سيف اس في نقطه مهمه جدا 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 يا جماعه، ايه هي؟ الاعمده. الاعمده اللي عندي دي هل دي الفاينل اعمده الديزاين الاخير اللي انا صممت عليه؟ هطلع عايز الاعمده كلها كام؟ 370. طيب المفروض عشان لما اجي اشيك على البلاطه دي على البانشن المفروض اخد انهي قطاع الاعمده؟ اخر قطاع انا مصمم عليه. طب اعمل الكلام ده ازاي؟ اروح على لوحه الكولوم الاكسيس بتاعتي اللي انا كنت عاملها في كرينا اهي. طبعا دي احنا كنا قبل كده كنا عاملين له ايه؟ كنا عاملين له اكسبلود. انا كنت مظبطها، كنا مدين ده اللون الاصفر، فاكرين الكلام ده؟ كنا مدين ده اللون الاصفر بالشكل ده كده. طب احل المشكله دي ازاي؟ اقول له يا باشمهندس لير ايزوليت لمين؟ للير اسمها مين؟ كولمز. انتر. انا عايز الكولمز بس. اقول له لير ايزوليت تاني الكولمز. اقول له ايه؟ انتر. اجي اعمل امر اسمه عشان اضمهم على بعضهم حاجه واحده جوي. لا جوي انا عايز اخليهم كلهم يرجعوا لما كنت بفجرهم يرجعوا بقى ايه؟ بلوك واحد. يعني مثلا عمود ده بص كده واقول له ايه؟ بلوك واحد. امتشه بقى اقول له ايه؟ ام ايه ماتش من ده حط فين؟ على ده. وصل كده يا جماعه؟ يبقى دي قطعه الاعمده فين؟ الفاينل بتاعتي صح كده ولا في مشكله؟ عايز اخدهم اعمل ايه؟ لير ايزوليت لمين؟ الاعمده الاعمده مع الاكسات اهو لير ايزوليت. اختار الاعمده كلها ايه؟ واقول له ايه؟ شيفت كنترول شيفت ايه؟ سي منين؟ من النقطه دي وراح جاي رايح فين؟ على الدي اكس في بتاعي. اعمل ايه في الاعمده؟ لير ايزوليت الاعمده خلاص مالهاش اي لازمه اهو. امسكها انتر اقول له الاعمده دي كلها اعمل ايه فيها ايه؟ احسب فيها ايه؟ واقول له ايه؟ لير ايه؟ كنترول ايه؟ في فين يا باشمهندس؟ هينزلوا فين؟ عند صفر واحد صفر واحد صفر. ادي العمليه الجديده بتاعت ايه؟ نزلت بالكروس سكشن بتاعها الجديد. مفهومه؟ فاضل بس الشير وولز اعمل فيها ايه؟ اقول له لير ايزوليت تاني خلاص الاعمده هي كلها في لير واحده. اجي على الشير وولز اعمل فيهم ايه؟ احذف بقى الشير وولز مالهاش لازمه. احذف الشير وولز اللي عندي اهو اريز الشير وولز دي اهو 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 اهو. ثم كده باشمهندس يبقى كده حذفت شيرول واحط دول كلهم في اللير الرسميه عشان ما انساش. سبورت ايه؟ سبورت كله.
حددهم تاني معلش اهو layer اقول له اي اكس ايه؟ اكس 1 فين اي اكس كولم اهي افتحها الاول اهي عشان تنور اقول له ايه؟ حطهم لي في layer اسمها ايه؟ اي اكس layer unused يبقى كده البلان بتاعي بقى جاهز ايه؟ على التصدير اقول له بس كل اللي عليها الفايل سيف اس سيف وليكم محاضره النهارده اهو فايلز هنسميها ايه؟ فاينل اكسبورت تو ايه؟ تو سيف تبكر ماشي يا باشمهندسين؟ حد عنده اي مشاكل؟ على طول اقفل عشان خاطر انا بستورد منين؟ البرنامج السيف.